أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربنا مأجورا وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو مؤذبها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مذكورا وما منعنا عن نرسل بالآيات لا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مذكرة وظلموا بها وما نرسل بها الآيات إلا وإذا قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة المكونة في القرى قرآن wa qawlihum lam yamjiduh illa tubyana